اهلا وسهلا، bonjour bonjour، كي دايرين mes amis، mes amaties؟ اش كتعاودوا؟ كي داز نهاركم؟ بخير وعلى خير؟ alors حنا باقي، نتوما كتفطروا قبل منا، حنا كنفطروا وراكم ب4 السوايع. alors نتوما فاطرين، حنا يلا غادي نوضو نطيبو، غادي نوضو نحمرو الدجاج ونديرو الحوت ونديرو البسطيله ونديرو المحنشه ونديرو البطبوط معمر ونديرو يا عليك الكيكه وندير. انا حتى حاجة ما كتصدق ليا، هادشي كله ما كاينش منه، كنضحك. اليوم غادي نفطروا بالحوت. انا ما كاينش ديك قضية الفطور والعشاء، non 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 non، غنتعشاو direct، نتعشاو direct، لان ما يمكنش كيفاش غادي نفطر وغنتعشى، مستحيل. اليوم قررت ندير واحد جوج حوتات، غادي ن partager معكم الحوت ديالي، رغم ان حنا كنديروا la même chose، يعني نفس les épices، نفس la recette هي هي، غير انا بغيت ن partager معكم الحوتات ديالي اللي غنتعشى بهم وهكذا. يلا تابعوا معايا ان شاء الله. هذا هو الطبسيل اللي غندير فيه الحوتات ديالي. انا غندير معكم هذا، غندير معكم les épices وشوفوا واش كندير بحالكم les épices ولا ماشي، ولكن تقريبا la même chose. حنا المغاربة كنديروا نفس les épices في الحوت. بقى عندي واحد شوية ديال القزبر، هو هذا، لا القزبر مدقوق، وعندي هذه السودانيه، ولكن ما حاراش بزاف. غندير مازال شوية السودانية اللي حارة، هذه غير كدير la couleur. وغندير سيدي عليكم شوية الخرقوم، الخرقوم، سكينجبير، نزيد شوية سكينجبير، انا كيعجبني سكينجبير بزاف. البزار، حيت غندير السودانية aussi. دابا شنو درنا؟ درنا البزار، سكينجبير، شوية السويدينيه، الثومه، القزبر، القزبر مطحون وقزبر ومعدنوس هذا الخضر. وغندير السودانيه، عندي السودانيه، هاد السودانية هادي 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 كتعجبني في الحوت، هاد السودانية الكارمه j'aime ça في الحوت. ف شنو باقي ليا؟ شوية الخل، بغيت الخل. نديرو يا اما الحامض يا اما الخل، نديرو شوية الخل. وبعدين الكمون، واش كيدار الكمون؟ نسيت peut-être خويا. غندير شوية الكمون، ما كتعجبنيش ريحته، غندير شوية الكمون، شويش c'est ça. anyway الحوت ديالي كيجي غزال. انا عارفه واحد الخطرة عرضت على شي ناس، على لبنانيين جيراننا، ودرت الحوت، درت يعني حوت كبير، ما نقولش ليكم داروا بيا الاشهار، la publicité، ما نقولش ليكم قسما بالله. فين مشاو يقولوا لنا ري كنا شي حوت عند واحد المغربيه، ويلي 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 عمرنا ما شفنا بحالو. وقسما بالله داروا لي حيحه في التليفون. وشنو داروا؟ واحد العائلة مشاو شراو الحوت، قالوا لي قولي اش بغيتي، شنو نشريو باش ديري لنا بحال داك الحوت اللي كلنا عندك. المهم قلت لهم الحوت الفلاني تكون ماركة زوينة، هذا ماركة دورا، هذا غالي شوية. فشراو لي ثلاثة الحوتات تبارك الله كيخلعوا قدي في الطول، ودرت لهم الحوت، ما نقولش لكم داك الحوت بقى في التاريخ. المهم نكمل لكم، راه قولوا لي ما تعيقيش ما تعيقيش، لا ولكن بصح ما نكذبش عليكم الحوت ديالي خطير. هذه التحميره، OK. حيت درت فيه الحار، واقيلا داكشي علاش عجبهم بزاف. هادي شوية ديال paste tomato، شوية quoi d'autre، الزيت. الزيت في الحوت كنخلط انا كنطيب بزيت العود، ولكن في الحوت ما كيعجبنيش زيت العود. المهم كنخلط، كندير شوية من هنا وشوية من الاخر. voilà، وكندير شوية من زيت العود. ومليحه. شوفوا تبارك الله، شوفوا la sauce كيفاش دايرة، شوفوا كيفاش دايرة. انا راه ما نكذبش عليكم، الحوت ديالي انا راه خطير. ايوا شكون شكرت العروسة؟ ما خواتاتها. المهم ويلي البنات، ناري دقت، ويلي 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 ويلي. دقت صافي قفارت، ما كاين مشكل. غنزيد شوية السويدينيه، ها هي السويدينيه. السويدينيه خطيرة هادي ديال الهنود، شريتها من عند الهنود. oups، لا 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 بزاف اختي، هادي راه خطيرة، هادي كنعرفها مزيان. صافي فطرت البنات، فطرت والله الا فطرت. OK c'est fini. Now غادا ندير الحوت ديالي. ومرمطوه ومرمدوه. Voilà، هي السويدينيه حارة او ديال الهنود. Voilà، دابا اش غادا ندير؟ غندير شوية الماء، ها هو la sauce اللي شاطت. غندير بصيله، جوج بصيلات، حسب نتوما، حسب الكمية، حسب العائلة، حيت انا عندي كمية ديال جوج حوتات moyen. OK comme ça. نزيد خيزو، خيزو، البطاطا، et puis نديرو الحوتات ديالنا هاهم. هما الحوتات ديالنا، بسم الله ما شاء الله. نديرو حامض، ندير هادي هنا، هادي هنا. هذا جاني من المغرب، هادشي اللي بقى عندي، كانت عندي بواطه كبيرة، هاد الشويه اللي بقى نديرها هنا باش نزين للتزيين. نسيت الفلفله، شنو باقي خصنا؟ C'est tout. صافي هادي غادي تمشي للفران، غادي تطيب على المهل. Voilà mes amis، هادي هي ال plat. ناكلوها بالصحة والسلامة، وكنتمنى لكم فطور سعيد ولذيذ. المهم هذا هو العشاء ديالنا direct، نتعشاو به بشوية الروز ولا une salade et c'est tout. نتمنى ال plat ديالي تعجبكم، وانا مأكده اكيد ومؤكد بنينه. صافي انا غتمشي للفران ونقول لكم مع السلامة، وغنوريها لكم ملي طيب ان شاء الله. Bye bye. هذه هي ال plat. Bye et bonne journée. Ciao, ciao.